السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. أحبتي، موضوعنا في هذه الدقائق بل في هذه الثواني المعدودة أمر مهم جدا جدا. وما هو؟ عندما تأتي للصلاة وتريد أن تؤدي صلاة خاشعة مطمئنة، يكون بجوارك بعض المصلين عفى الله عنهم يؤدي الصلاة بصوت عالي بدءا بالتكبير، ويقرأ الفاتحة، وبعد الفاتحة في الركوع في السجود يجهر بالصلاة في جميع نواحيها وهو مأموم. وهذا يا أحبة من الخطأ بمكان، بل نص جمع من أهل العلم على أن من يتعمد ذلك فإنه قصد إلى بدعة وليس سنة. من يتعمد هذا قد ارتكب بدعة وليس سنة. فالواجب والذي يا أحبة يكون عليه هدي النبي عليه الصلاة والسلام في الصلاة أن يكون صامتا مستمعا للإمام ومؤديا صلاته بكل سرية، يذكر الله عز وجل ويتلفظ بالأذكار ويحرك لسانه وشفتيه، ولكن دون أن يؤذي المصلي الذي بجانبه، لأن الجهر بالقراءة للمأموم لم ينص عليه هدي النبي عليه الصلاة والسلام. فينبغي أن ننشر هذه الثقافة الإيمانية حتى لا يكون هناك أخطاء نؤديها لا قدر الله ويظن البعض أنها هي أسباب يعني الخشوع في الصلاة، وهذا خطأ. فلا بد يا أحبة أن نتنبه لهذا الأمر وأن نذكر غيرنا، والدال على الخير كفاعله. أسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد لنا ولكم، وصلى الله على محمد وآله وسلم. جزاكم الله خير.